ضربوا جلدي جهارا أخرجوني من مكاني دون ذنب غير أني حب طه في جنابي إمام الأولياء كله في هذا الوقت برهام ورود الحق والدقيق والعرفان برهام وخلنا برهام أول برهام آخر برهام ظاهر برهام باطن برهام كنا عند الحوسن عند النار شيخ برهام جندين دوني والليل يلا مودي برهام سنود نك سنود يب جخنا برهام ويسنج برهام
Goodbye.